سلام سلام كمي حديركم دولكم كمي كأنيكم كل سلام ديو أنا أملاكم مسكن بتعمل صبع لكم أنا مثلا بس كمي حليفهم يا إذا فيديو نايسوني إنديا كنسول سي خبردلكم يا كساب إيديت سكبرا قلب فلوك أصل زخنت ولو معلت تملا أصل زو علت مالتيو anyways عندنا إذا فيديو علامة happy mother's day كلك نيش كويناتات كلات كنا حواتي أديتاتي محازوتي عاد زخنكن مالتيو وعنا بس معلت زبقعك نابقى عنا نخلاتنا رحس معلت ديتاتي قبرلنا مالتيو وريد حليفي يوغن كمي حليف كنو أنا قاملو معلت صراحة وعيلان أرام سنبت بدعم بيز صراحة نيرا سو حنطو حنت ساعتك حنيرا تني عرفتي سو لحنت أيو عالكون مالتيو سو نيغن يا ما عرف لي نقر ولا تزي قبركم شالو نفسي دس بلاقي يا رمس ودي زي حليفة يا بس لازم عالتي شاف قبرك كندلي مالتيو هاو بس انك خابزناتي بزبالة صب أحلف كنت هنا بس قاعد أمزي انك قعدتن تولتن يدلي بفلاي بس خونا قاعد أمين بينهم كنت ندبتها طبيعة زلهم مالتيو سو سخنكا بتعمي يكسرح طبعلو إلا تنشكوين نفات كلها تكون مالتيو مخنيات سخنكا ميخن حيالات جاقانو علاتي باللين نعافن مالتي سلازي وعنا بزبط عكن حواتي أديتاتي كلها تكون مالتيو تمسي يقول فينا خاني نجهو تسئيلة نجهو قايب بحالوني مخنيات قرا مثلا بتمارا صراحة بيزيس لازم أباركو سوني أنا أرفي دقيزت مالتيو سو almost عسرت فرعان كوينو نيرو مالتكم تسخلنا يا سو تسئينا تمسري أتحازات إلنا خاني قصم قلسينا مالتيو هاب خمزة أو ناي ألرجي نعين دوبيز قبرلهم مغنياتو يوصل جدا نعين نتقبر لني فني استراجل ولا تخفت سلازخون كان فاسكة تقول كذا تواعي تلفوني تبولن مالتيو يا خمزة جيرة تروتين ناي جزء قبر لهم ودك خمسة أو نفسي خلي إذا وزل بقى درجة خلوا علي إذا قبل يا كن وطينا سامر بتعمل تبقى نيرو تحاي قليلنا سو يا مجمع يخون قرار سينا موش وطينا قلسهم سانه نوعلوك مينا لهم عنكي زاي فيديو ورط عبيلة أو عسرت فعات جيري الله سو I hope I تسلتوكم من تخون تقولي كعاري تيوكا يزوي يا والله هندا يا قنو بحجيرة نيرة سو حد قاري تسلو لهم حرك فتحي اختري خلهم لو ما عندي قعدتي انهم قرص تعرف كيف العانة ويحكينا لنا سو قعدت أزيز اللو رز ودي المهم قرصنا قلنا زعراتنا هنصفح لنا نبر كل من لا سعينات زي كوينو مالتي وزاري حق زكي من صاف بلن الله تري الله هندو تصحيك شكر زلو تعمل تبقوا يزل نيرو قلت فينا زي تسعنا خماني تتحيسب ألارم قالها قبر عيدو لخو نير عيد مؤزلو سنبتسي بزي ألارم دكيسة مالتي سو بزي ألارم تدكيسة أنا خدك أسخو لين قوة بفلاي دك أستخد أني سو بقوم إنا رفيدنا تسينا مالتي it's okay بعبي إسامر متسألو صحينا ركوال لإنا هاي بتعي سامر لو نخون برا بزعدكو صحي وطيها تبل صحي عاري بقى خاتبل بقى خان قال حسب صحي لك توطش عنفاس وسير كخاتمت قال عين تويزرينا يزعدي بس خونا بزقا عاراتنا تعنا بلانات حاجة جيزنا مسودي سقبر قاعد قبر سدي لهم ذات ريو
ኣለና ዶ ሽኮይናታት يا خمس ريوت أنا حخوم قعد كوريسنا مالتيوم دي حرق براش كيرنا تايسكا حدا كذي همز قعد كتقرص قال لها قعد ويكا عسى خمسي المحل سارح لكم نورتو فيديو هاي أوميجا سريدو هنا تقرص من لازم لكم كم تاتقلن صراحة خلنا نسيب عم بزحج أنا سلزلو خلو كذي تحد حرق قرصينا براش نقبر مالتكم قرص مقرص كلنا لا حبيش قرص مقرص كلنا يزبلكم سدات سوينا بزبراش كيرنا بحر قرص مالتيو يا بدي حرقنا نهن كايرينا ما هو وصينا ابزينا يصحي كريمي قبل لهم ودي روزاري سيك اي حسلا زخوني مثلنا ابسامر زنا يكسادو جلس كستايخون يتصلم عطوا علي حنت او كذا حنت كذا لا مو عليكم صح يقبر لهم منين هنديك وعلن كبر حق زاروا قد فلو ما اودار خيتو دار فرق هاي بتصحي سامر زودا يا كنت راما توستر لهم دحني انا كو بعل خغبر يزبلون روزاري بعل خغبر شو تصقيمك حجزا نبلني بلا بعل غير ماما بلني حساب كن يا ابصا اوت في تشيك نقبل لكم علينا بس ودي صبري كم سري زل خماتي دحرت ري خليك نيرا مش يا قريت نوي حدا قريت له ري خنوت خنا بحلف انا متى نيرو حما عزنا برا قريت له نوي حجيره خاني رلع لي شد شهور حجيره نير هاي قرص كوس تاح مع قريت اتلي ابزلا تقطع حنت بزفت نفع معك على بنده وسا قريت اتلي مالك ناتي سبع لي سي بسلس بزحن صبري خلي تبلي زي يوست لي سو يا ساتوت لي مالتي كنقرط طورنا بطعم يقداس في الله يصفو انه هينوح خصها يقبروا نقرط وديك اسبار سايكل هيز واي خيدالو نيسا زين فلاور كلتا ندي غزي حنت بسمتني غزي بحق لكنا له حنت نعخني حنت نعيا سخلتين بحنساب يانا هنا انا شكرا ما قد خنا انت يعني تيسكا تروز على ملتات تغزي اخايوسي ودق ابن كوينو تم قلقفو اتي فيرس سلاز خبره يمسلني ابتنيك اللي خنوي في مسكبره يودق انا فلاور لعلسهم انت زي غيرو بقى حستاي زغبر ناي سايز بحال ناي فاسيكاسي درجه حجي بحي فيرت يدخل خنابتي بياو اني مالتي هذا عبر شو مرز الله كنت يسكا ديس زحقني رمسوا وصرح زنبرس كابهم زغزانا يسكل زي بقى شكر زي طعم ገንዘብና ተካስሩና ኣለኹም ገለብሎም ነይርስ ኣማሪጽ እንማለቲ ተወሰረ ሕዚ ኣብጭ እዚ ኣብዚ ኣጣዕም ትኮን ያገለብለን ነይሩ በስ ገዛ ምስ መጽኸ ተጣዕም ኳኸን መጀመሪያ እዚ ጣዕም ትብርቅ ገዛ ይኸቢ እዚ ቃጣም እዚ ስለዚህ ግዜ ማርጽና ንብሎም ኢና ማለቲ ያ ብድሕሩ ሻስ ቪዛ ጌርና ሮዛሪ ወዴካ ሃምበርገር ተዘይብል ኣኽኒ በስ ማም ደገወፂና ነይርና ምሽልኩም ያ እቲ خسائر መልኣኹ ከምቲ ትፈልጦ ሞባይለይካ ትወድሽ ኮይናታ باور بانك سلزنا نجن ساعة ملء تقاويتنا مالتي بتحروخ لا تملسنا نبشوبين داخدنا جمير يا مليسا مالتي anyway سو ديلوني ليس ماما انت عشو منو بلا همبرجر جزء ليلو نبدأ داخل زي جزء خايفة اللي ماتي سو اوكي اب جزء هنقبرينا لنا بوقيرنا همبرجر جزينا مالتي اب جزء بعلنا خلطان دلياكيرنا همبرجر خنسرحنا إنا همبرجرنا هندرر مالتي سو مجمريا مصريو فيوري اقاميطيو بتحرقو اير فراير سي بس معهم حدا غزيس كان زخون فيديو نيره طعم فايرال كوي نير حدا غزي اير فراير تقومون انهم طبعا يكون انجلزبل كابان نيوسي ذا اير فراير سي تطيق والله اذا تقدرمكم صحتي بقى تقمن لها خمس حجي تسالق الا انت دلي امبري فراريحنا كنتم سبات يا بزغنا جن هذا استقام كل دنش ناي سويت بتاعته إنه شكر دنش يزقبر زلهم تاي خويني بيج خويني هاي تبلو لذي أكنت نورمال دنش تقام كمان أنا زي سويت بتاعته إراي كمان زقبركم ما تين عنا خمولا قلعت كافل بالله نولاتنا بس ابنا مر أنا عندنا معارض خامس طومعتي دكنا عند حر كم سات مش الله حجنا عملت زي تعي ما جون دحر كابن إشوامكم هم زبلا عجلات المينام دحر يشقون هاني دحر كم دي تبلع عقل متى تيلنا خام نجع جام
ኦሬዲስ ፈሊጦም ኣሎ ማለት እንታይ ብልዓን ሲ ካብዚ እንዳርኣናዮም ተኸይድና ተሓራይ ሽግርኒ ነው ወላ ባዕሎም ምግቢ ሰሪሖም ከልዑ ጀመሩ ድዮም ወላ ባዕሎም ደገ ወፂኦም ክብለውስ እንታይ መሪፆም ይገዝኡ ማለት ይክብለክን ኢሉ ዝጋጣም እዚ ብዙሓት ሓዋስ ፅሕፋ ላይ ክንገሊና እጅ ወደይ ሽኮራ ሸጊር እንታይ ትብሊ ገለት ለና ኣነ ሕጂ ኣብነት ካብ ተሞክሮይሲ ካብ ብንኡሹ ዘየልመድኮ ነገር ኦሬዲ ሓሙሽተ ክገብር ሕጂ ብዙሕ ነገር ኣሎ በቃ ዝብላዕ ኮይኑ ዘይስምዖ ማለት እዩ ማለት እዩ በቃ ምሻሎ ክብለክንሲ ሕማቅ ኮይኑ በቃ ሕማቅ ምዃኑ ዝፈልጥ ወላ ካልኦት ቆልዑ ተበሊዖም ሲ ወይ ማማ ከም ዝበሊዖም ከም ዝክኾን እዮም ምሻሎ ንኣብነት ሽኮር ተበሊዕካ ስንኻ ከም ትሓምም መርፍእ ከም ትውጋእ ስንኻ ገለ ይነግሮ ከምኣ ከዓ ክገብር ስለዘይደሊ ይፈርሕ ማለት እዩ ለካስ ናይ ኣይደለኒ ሕክምና ክኸይድ ስነይ መርፍእ ክውጋእ ብዙሕ ኣለኹም ታት ኤግዛምፕል ማለት እዩ ከምዚ ንምንታይ ከም ዘይብላዕ ሲ ነግሮ እየ ሕጂ ያ እንድዒ እስከ ድሓር ከመይ ከም ዝኾን ከዓ ክንርኢ ኢና ክሳብ ሕጂ ግን ወላ ሓደ ጠቕላላ ይበልዕኒ ይብለክኒ ግን ካብ ዝበሉ ኣይበልዕኒ ምባል ይበልፅ ካብ ይበልዕ እዩ ሳሕቲ በቃ ዝበልዕ ወላ ደስ ኢልዎ ወይ ከዓ ዝኾነ ኸይድና ገለምልታት እንተተቢልና ከዓኒ ኣይውዳእኒ በቃ ከም ካልኦት ልክዕ ቆልዑት ሽኮራውስ ክበልዕ ኣይክእልኒ ወላ ተሃብኪዮስ ወይ ጫማ ኣለቆ መወዳእታ ሓንቲ ገለ እዩ ኖርማል ተበልዐ ያ ንራርና ከዓ ትሪኦ ኣለኽን ኣልጥፈ ዘብሎ ዘለኹ ቁሩብ ምክንያቱስ ኩሉ እንድሕር ካብ መጀመርያ ክሳብ ክንገብሮ ተኮይና ክነውሓክኒ እዚ ቪድዮ ነውሓኩም እዩ ከይሰልችወኩም ከዓ ብድሕሪኡ በቃ ነቲ ባንፅሎ ኣቢለ ከዓ ነቲ ዝገበርናዮ ሃምበርገር ኣጋጣሚ ከም ዝብለክም ብዙሕ እንተኣሽሙ ከምዚ ብዙሕ ሃምበርገር ገምታት ስለዘይንጥቀምሲ ሃምበርገር ሶስ ረሲዐዮ ሙሉእ ዘይኮነ ስቤዛ ገይረ መፅእ ስለዚ ናይ ሬይኩር ሶስ ነይርኒ ብገዛ ከምዚ ናይ ሬይኩር ክበላዕ ከለኹ ከምዚ ናይ ሽሪምፕ ማለት እዩ ዲፕ ዝገብሮ ሶስ ነይሩ ብኡ ጌርና ክጣዕማዓት ኮይኑ እንዶ እምበር ናይ ሃምበርገር ሶስ ኣይነበር ምውፃእ ከዓ መሊስ ክስታይ ገይሩኒ ኩሉ ምስ ወዳእኽዎ የርእዮ ዘለኒ መሲልንሲ ለካሰይ ኣይነበረኒ ኣይገዛእኹን ነይረ ኣይነበረና ኣብ ገዛ ሰበቲ ዘሎ ጌርና ንብለክ ጥዑም ኮይኑ ድሕሪኡ ተደራሪርና ገለ ዝተሓፃፀ ኣቑሑ ተሓፃፂበ ወደይ ነብሱ ተሓፃፂቡ ብራሽ ገይሩ ደቂሱ ለክን ሕጂ እዚ 7 ፈርዓን 7 ፈርዓን ኮይኑ ናይ ምሽት ብጣዕሚ ግዜ ከይዱ ማለት እዩ ግን በቃ ግድን ኮፊ ለሲ ቡንስ ክሰትለኒ ሜይ ታይምስ ክሕልፍ ኣለኒ ናይ መዓልቲ ዴታት ስነዛ ነብሰይ ኮፊ ለፍዮረ ኣብ ቅድመይ ገይረ ኔትፍሊክስ ኣብ ቅድመይ ገይረስ እንጆይ ክገብር ኣለኒ ኣብ ክንዲ ናይቲ ማልየ ኢለ ስለዝሓሰብኩ 7 ፈርዓን ቡን ኣፍልሐ ካብ ሰብ ከይሰምዖ ማለት እዩ ያ ኦሬዲ ሽዑ ነዛ ቪድዮ ከዓ ኤዲት ገብራ ገለሲ መምሰያ ይተርፈንን እዩ ሶ ክሳብ ሰዓት ፋዱስን ፈርዓን ናይ ለይቲ ኤዲት ገብራ ነይረ ነዛ ቪድዮ ተይለክን ሰዓት ኣምላነን እዩ ስለዚ ፕሊስ ላይክ ሓውሳን ሽኮይናታት ናይ ብሓቂ ሎማዓንቲ ሶኒ ማለት እዩ ቪድዮ ሰርሕ ለዓንቲ መደባይ ነበረን ምክንያቱ ብዙሕ ስራሕ ስለዝነበረ ራስን በትዓርፍ መደብ ገይረ ነይረ ግን እዋይ ድክን ሳፒ ማዘርስ ዴይ ክብለና ኣለኒ ተጣፊ ነዛ ቪድዮ ሰርሓ ዘለኹ ስለዚ ላይክ ሼር ሓጉሳን ሽኮይናታት ሃፒ ማዘርስ ዴይ ከዓ ተባሃላና ንሕድሕድ ንዓኹም በላኑ ኮመንት ያ ንኣዳም እቲ ሓንቲ ኸንዓኽን ይቐዲሐያ እቲ ሓንቲ ንዓኽን እቲ ሓንቲ ኸንዓይ ማለት እዩ ፊዮርና ከሪእኽኖ ዶ ሽኩር ኮይኑ ያ ወደይ ብርጭቅ በሊዑ ደቂሱ እዋይ ማማ ክጥዕም ዋተርሜሎን ኢሉኒ እወ ሎም ዝተኸሓይስና ኢና ኢለዮ ሙሽ ኮይናታት ሎማዓንቲ ኣብዚኣ ገድፈክነ ቡንስተያ ምሳይ ኔትፍሊክስ ከዓ ሓንሳብ ረኣያ ስቡን ሕዛ ብልዓ ፍርታ እዚኣ ንእሽተይ ክላሲካል ገይራ ክፈንወክነሽ ኮይናታት እዛ ቪድዮ ዝግባእ ነገር ገበራላ በቃ ላይክ ግን ሓጉሳኒ ኦኬ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ኮመንት ዝኾነ ነገር ርእቶ ተሃሊክን እንደገና ሃፒ ማዘርስ ዴይ ንኹላትክን ሽኮይናታት ስለዚ ያ ብሩክጥነ ኣብ ቀፃሊ ካለ ቪድዮ ሳብ ንረኸብ ባይ ምቁራት ላበይ ኩላትክን ሽኮይናታት